اي طير زين ما اغلى طير بيش بعته؟ انا العام صعدت والله طير واحد بعته ب 750. حلو. اي والله. الله يرزقك ان شاء الله. الله يوديك الجميع. يعني تبيع بملايين. هو وصل الطير مليونين ما باعوه. مليونين. اي والله. عندك؟ لا هو اللي بعته للولد. إيه. اي. هذا ابو 750. اي والله بعته ب 750 ووصل مليونين ما باعوه.